Les hommes، راني جاي، راني جاي، راني قريب الحق. Les hommes، هدا وين خرجت من poste police. دوك هدا وين خرجت من poste police. دوك نحكي لكم كاع واش صرا. De un، راني حاب نقول لكم صحيتو كاع، merci énormément. ما كنتش كاع نستنى هاد le nombre اللي جيتو plus de 10,000 personnes. La police قالوا لي ملي داروا مقام شهيد jamais تعمر كيما اليوم، plus de 10,000 personnes، 40 ولايه جيتو كاع برا كان يستنى فيا. De trois، العباد لما يقولوا مات واحد، خاوتي لو كان مات واحد لو كان دوكا مانيش معاكم، لو كان دوكا راني في الحبس. Il y avait واحد ما مات، il y avait quelques blessures اللي ما فهمتش هاد العباد اللي جاو يڨريسيو، ما فهمتش واش جاو، ما فهمتش عندهم في حياتهم، جاو باش يڨريسيو، الله يهديهم. De quatre، دوك تشوف la vidéo على كاع واش صرا. La famille، راح الحبس من الاخر. نعاود نقول لكم ونفهمكم، ما رانيش فرحان كاع بهاد l'anniversaire، مانيش كاع فرحان بها، parce que انا كنت داير في بالي راح نتلاقى بكم، نتصوروا، نضحكوا، نقصروا، mais جاو la police خطفوني، داوني لل poste police، mais par sécurité، ماشي parce que ما حبوش ولا، داوني par sécurité parce que y avait plein de monde. ماشي ما حبيتش نشوفكم، كنت ماذا بيا نشوفكم كاع بالواحد، بصح جاو عباد اللي ما عندهم حتى معنى، جاو باش غير يڨريسيو، يتبلاو البنات، يسرقوا تليفونات، يتضربوا. دوك راني هضرت مع la police، قالوا لي on va faire une autre date واحده اخرى، واحد تكون معمره ب la police، très très sécurisée و très familiale، واحد تكون هاد la semaine ان شاء الله. وسمحوا لي بالبزاف على اليوم، سمحوا لي بالبزاف parce que ماذا بيا نشوفكم كاع. Je suis vraiment désolé، والله والله je suis vraiment désolé، والله والله je suis vraiment désolé.